السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما نقصكم خير. هذه جلابة الرندة مرشومة معينات، رشيمة خفيفة. هادو الوان الحرير باش غادي نطرزوها، كنطرزو معين مثلث طريقة الحشو، طريقة سهلة. كل مثلث بلون كنمشيو بهاد الطريقة هادي حتى كنساليوها، نعملو جميع الالوان. طريقة زوينة كتجي سهلة. اذا عندك جلابة الرندة وما جبرتي ما دير فيها، او قفيطان، او يعني اللي كان تخدمها بهاد الطريقة تجي زوينة. نتمنى تكون الطريقة واضحة عندكم، ويكون الفيديوهات اللي كنزل كتجيكم الطريقة واضحة. كنحاول ما امكن ننزل طريقه واضحة. هذه كنعمل لها ديك غرزه تويده، ديك العقيدة في الراس ديالها، ليوتات كل وحده باللون ديالها حتى هي. هادو فتاحي عندي مطروزين بهاد الطريقة. كيجيو زوينين خفافين. هاهي الجلابه ديالنا مساليه، كميمات حتى هما عملنا ولا ماشي كلها، ما دورناهاش كاملة، كنا غير خفافين حتى هما. وهادو الفتاحي كيجيو بهاد الطريقة.